عمري يا رب شو صار اكثر من الانكسار. عليك انت اسكت شوي. طب هو بده ينيك هسه، خلينا نصور فيديو هو بينيك فيها، طول بالك. بدي اعمل لك اياه مسح في البرنامج. بكفي، بتعرف شو بكفي يا عمري؟ انه خليت تاجرة تكبه من رومي. يا رب مات مات مات، بتعرف شو مات؟ صار يبكي يا عمري. يا عمي مين من البرنامج؟ انا شرفان البرنامج هلا تشتركين ولا تخافي، البرنامج شغال. بس انا بدي طول بالك. شوي بدي يا رب امك وام تاجرة لسه لي امشي عند تاجرة، شو بدي بتاجرة؟ شو بدك؟ شلونه؟ شلون شلونه؟ طلع شلونه؟ يا عمي خلاص والله طلعنا كبرنا يا عمي خلاص. يا لبى يا لبى انا يا لبى. اسود ولا زهري؟ زهري. يا لبى الزهري شو طيب، انا شو بحب الزهري انا. بس هاد هيك اول كلمة يكون من ناعم، يكون هيك كله زام على بعضه. اجي انا هيك احط لك اياه على شفايفي، اقعد افرك على شفايفي يا عمري. هيك تقعد تحطي فوق شفايفي، تفركي على شفايفي يا عمري. بعدين هيك يا عمري انا هيك اقعد امص لك اياها هيك يا عمري، اضل ارضع عليك اياها يا عمري هيك. بعدين تقعد تفركي على شفايفي هيك، وانا حاط ايدي على بزازك يا عمري. بعدين قوم هيك يا عمري اقعد العب لك ببزازك هيك شوي، ارضع عليك اياهم. شو صابك؟ ما صابني شيء، كيف حال مخفي، شو صايبك؟